DBMS Other Functions. زمان لما بدأ استخدام ال DBMS كان mainly معتمد على إننا بنستخدم numbers و characters بس. دي أنواع الداتا اللي بتقدر DBMS تعمل لها support. بعد كده بدأ يظهر أنواع جديدة وبدأ يبقى ليها other functionalities غير إنها بس تعمل store و retrieve لداتا عادية. زي إيه؟ زي الإيمجز والأوديوز والفيديوز. دلوقتي ال DBMS تقدر تعمل support إنها تخزن إيمجز وأوديوز وفيديوز، وبيبقى ليها الطريقة بتاعتها إنها تعمل ده على DBMS. أقدر كمان أخزن فيها spatial data اللي هي الداتا بتاعة الخرائط. أنا عندي ال GIS اللي هو Geographical Information System اللي بيعمل support للspatial data. الspatial data بيبقى ليها طريقة معينة في التعامل معاها، وبيبقى ليها functionalities معينة بترن عليها. أنا عندي GIS، لكن كمان ممكن within ال DBMS بتاعتي يبقى عندي function إني أقدر أعمل support على ال DBMS اللي هي بتخزن الداتا العادية بتاعتي. أقدر أعمل support كمان لspatial data عليها. الفانكشناليتي بتاعت ال time series data. الداتا اللي بيبقى اسمها time series data دي الداتا اللي بتبقى عندي stored versus التايم، زي مثلا الداتا بتاعت البورصة. كل البيانات اللي بتتسجل عندي في البورصة لازم تبقى متسجلة versus التايم، زي أسعار الأسهم، التاريخ اللي بدأ فيه، آخر سعر للأسهم. وبحتاج أعمل functions معينة على الداتا دي، وبحتاج أعمل retrieve الداتا بشكل معين، كلها بتبقى versus التايم. لو الداتا دي متسجلة بشكل time series ده بيديني سماحية اني اعمل عليها functionalities مختلفة وبشكل اسرع. البروسيسنج بتاع الداتا بيبقى بشكل اسرع. اقدر اقول ان انا عايزة اخد سناب شوت at one point of time واشوف مثلا اسعار الاسهم كلها في اللحظة دي كانت كام. ففي بعض ال DBMS بتعمل support للفانكشناليتي بتاعت انها تخزن time series data. الفانكشن بتاعت الداتا مايننج. احنا عارفين ان الداتا مايننج فيها algorithms كتير، مثلا زي clustering, classification, association rules. فكرة الداتا مايننج والكونسبت بتاعها اني اقدر اعمل اناليسيس على الداتا بتاعتي بحيث اني اقدر اطلع منها better insights. بمعنى ايه؟ لو انا بتكلم ان انا سوبر ماركت او اي كوميرس بلاتفورم، هحتاج اني اعمل كلاسترنج للكاستمر بيس بتاعي، يعني اقسم الكاستمر بيس بتاعي عشان اعرف السيجمنتس اللي عندي عبارة عن ايه، مين هم السيجمنتس اللي موجودين. وده ممكن يساعدني اني اعمل ماركتنج بشكل احسن للبلاتفورم عندي، وممكن يساعدني اني احط offerings او احط products معينة عشان تتباع بشكل اسرع. طيب الفانكشناليتي بتاعه الداتا مايننج او اني اعمل analysis للداتا دي حاجة ليها systems بتاعتها اللي ممكن ابقى بستخدمها directly، لكن في بعض ال DBMSs بتعمل support انها internally عندها built-in function للداتا مايننج بتديني access على بعض الالجوريثمز، بس ممكن يبقى فيها minimum customization، يعني ما اقدرش اعدل في الالجوريثم كتير، بس عندي الاوبشن اني استخدمه حتى لو هيديني initial insights عن الداتا بتاعتي. data mining دي فانكشن مهمه جدا في الوقت الحالي، واستخدام الداتا اللي اوريدي موجوده عندي وفكره الاناليسيس بشكل عام، فكون انها built in function في ال DBMS ده ممكن يسهل عليا حتى لو انا small business.